اذا نشوفوا اون اوتر ريغل ما بقاولناش لي ريغل بزاف. اذا الاستمراريه عن لي فيديو بريسيدون. اذا نشوفوا اون اوتر ريغل. اذا هذه المره نشوفوا شي حاجه مقسمه على شي حاجه. اذا يو دو اكس مقسم على في اكس. اذا يو دو اكس سور في اكس بريم. اذا كانت عندي شي حاجه مقسوم على شي حاجه بدلاله اكس مقسوم على شي حاجه بدلاله اكس ان رابور كسر. عندي كسر شي حاجه بدلاله اكس مقسوم على شي حاجه بدلاله اكس كلها بريم. كاينه قاعده بحال اللي شفنا في الضرب. نشوفوا دابا القسمه. اذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ ناخذ يو اكس بريم فوا تحتانيه في اكس ناقص. هذه المره ناقص ماشي بحال الضرب كانت عندنا زائد. ناقص هذه المره يو اكس يو اكس فوقانيه مضروبه في التحتانيه اللي غادي نديرو لها بريم. كلشي مقسوم على التحتاني في اكس نديرو ليه بريم أس 2 أس 2. إذا فوالا سي لا ريغل. سي اون ريغل à suivre. اوكي. إذا شفنا الزائد شفنا الناقص يو اكس زائد في اكس هي يو بريم اكس زائد في بريم اكس ساهل. يو اكس ناقص في اكس بريم هي يو اكس بريم ناقص في بريم دو اكس يعني في اكس بريم. ولكن الضرب كانت عندنا حاجه اخرى. يو اكس مضروبه في اكس بريم هي يو دو اكس بريم مضروبه في اكس زائد يو اكس مضروبه في بريم دو اكس. كانت طويله شي شويه. كذلك هنا يو اكس على في اكس حتى نفس الشيء هي القاعده. ناخذ الفوقاني نديرو ليه بريم مضروبه في التحتاني ناقص الفوقاني دابا نحطوه مضروب في التحتاني هو اللي غادي نديرو ليه بريم عاد نقسم على التحتاني نديرو ليه أس 2. اذا سا مارش لا ريغل à suivre. ريغل à suivre فقط. شي حاجه كثيره ملي كتكون عندنا لا ريغل وخاصنا نطبقوها اذا ما كيكونش شي اجتهاد كبير من عندنا. لا ريغل خاصنا نطبقوها. اذا déterminer la dérivée des fonctions suivantes. اذا deux exemples. اذا f de x premier exemple. f de x égale c2x moins 3 sur 4x au carré plus 1. إذا كتكتب على شكل كسر شي حاجه مقسوم على شي حاجه. شنو هي الحاجه الفوقانيه؟ هي 2x moins 3. شنو هي الحاجه التحتانيه؟ هي 4x au carré plus 1. لو نيميراتور لو دينوميناتور البسط والمقام. طبقوا على القاعده بويسكو كتكتب على الشكل بسط ومقام طبقوا على القاعده. اذا f prime de x égale الفوقاني نديرو ليه بريم. اذا 2x moins 3 بريم مضروب في التحتاني 4x أس 2 زائد 1 ناقص. دابا الفوقاني نكتبوه ما نديروش ليه بريم 2x moins 3 فوا التحتاني بريم مقسوم على التحتاني المقام نديرو ليه أس 2. فوالا طبقت القاعده تا هو نفس الشيء. نمشي كل حاجه فيها بريم نمشيو نحسبوها سيباريمون نحسبوها بوحدها عاد نمشي نعوض بها من بعد. اذا اون شنو الحاجه فيها بريم 2x moins 3 بريم. اذا 2x moins 3 بريم ايكال نفرقوا. اذا سي 2x بريم moins 3 بريم ايكال 2x prime c'est 2 moins 3 prime, alors constante prime c'est 0, c'est moins 0. Donc 2 moins 0 c'est 2. شكون هي اللي فيها بريم عاوتاني؟ 4x أس 2 زائد 1. إذا A 4x أس 2 زائد 1 بريم. فرقوها. إذا سي 4x أس 2 بريم زائد 1 بريم. تصاوبوا هادي عندي عدد مضروبه في شي حاجه هذاك العدد ممكن نخرجو. اذا تولي عندي 4 مضروبه في x أس 2 بريم زائد 1 بريم سي 0 كونستونت أس بريم كونستونت اللي درنا بريم سي 0. اذا تعطيني هنا x أس 2 اذا 4 فوا x أس 2 الأس كينزل 2 fois x ou أس كيتراجع بواحد. إذا 2 moins 1 c'est 1 plus 0 صافي c'est 0. إذا 4 في 2 c'est 8
x à la puissance 1 c'est x. إذا فوالا حنا صوبنا هادي صوبنا كذلك هادي. كاين شي حاجة فيها بريم؟ ما كايناش. إذا نمشيو نغومبلاسي ألوغ اف بريم دو x. اف بريم دو x إيكال. يلا نغومبلاسي. شي كندير الكسر هو الأولاني باش نشد العبار ديالي إيكال وندير الكسر باش نشدو العبار. إذا 2x moins 3 بريم شحال هي 2x moins 3 بريم سي 2. إذا 2 فوا هادي 4 x أس 2 زائد 1 ناقص هادي ما فيهاش بريم سي 2x moins 3 فوا 4 x أس 2 زائد 1 بريم حسبناها هي 8x مقسومة على المقام أس 2. هذا المقام أس 2 نكتبوه هو نيت. ديما أس 2 ما تحسبوش، نصيحة ما تحسبوش. نحتاج ندرس الإشارة ديال الدالة المشتقة، نحتاج ندرس الإشارة ديالها في الأسئلة الموالية في التم باقي ديال لوكو. إذا أس 2 ما عمري نحسبو، نخليه داير بحال هكا، ماشي زعما نقول متطابقة ما نحسبو ونشرو، لا غنخليه داير بحال هكا ما نقيسوش. إذا إيكال يلا نشر هنا 2 fois 4x au carré c'est 8x au carré. 2 fois 1 c'est plus 2. moins هنا moins نحل القوس moins نحل بارونتيز صافي moins حليت القوس. يلا نشر هادشي 8x في 2x هي 16x أس 2. 8x في ناقص 3 هي ناقص 24x سد القوس مقسوم على 4x أس 2 زائد 1 أس 2. تعلم دير الأقواس، نتعلمو نديرو الأقواس. حتى عندي هنا الناقص، كاين الناقص. إذا ندير الناقص ونحل القوس ديالي. ها هو الناقص ونحل القوس. 8x في 2x هي 16x أس 2. 8x في ناقص 3 هي ناقص 24x. وهو الناقص كاين هو الناقص. دابا عاد ندخل الناقص على لي بارونتيز. إذا شنو تولي عندي؟ إذا 8x أس 2 زائد 2 ناقص 16 x أس 2 غتولي زائد ناقص مع ناقص زائد 24 x مقسوم على 4 x أس 2 زائد 1 أس 2 كلشي أس 2 كتساوي 8 x أس 2 زائد 16 ناقص 16 x أس 2. 8 x أس 2 ناقص 16 x أس 2 هي ناقص 8 x أس 2 زائد 24 x زائد 2 مقسوم على 4 x أس 2 زائد 1 الكل أس 2. فوالا ندير لو ماكسيموم بوسيبل. هنا هي اف بريم دو اكس كتبنا على هذا الشكل كتساوي الدالة المشتقة ديال الدالة اف بريم دو اكس ماذا تساوي ناقص 8 اكس أس 2 زائد 24 اكس زائد 2 مقسوم على شي حاجة أس 2 كلشي أس 2. إذا قلت لكم أنا الدالة المشتقة غادي نحتاجو ندرسو الإشارة ديالها واش هي بوزيتيف واش هي نيجاتيف على حساب اكس. ماشي توجور بوزيتيف ماشي توجور نيجاتيف. إذا على حساب اكس سا ديبون كلشي على حساب اكس. إذا اف بريم دو اكس هنا كتكتب على شكل كسر بسط ومقام. كي داير المقام؟ المقام شي حاجة أس 2 كي كتكون دائما بوزيتيف. إذا شي حاجة 4 اكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2 بوزيتيف حيت الكل أس 2 كاين أس 2. إذا المقام بوزيتيف. شكون اللي باقي لي بويسكو بوزيتيف المقام صافي. إذا شكون هي الإشارة؟ شكون اللي كتحكم في الإشارة؟ الحاجة اللي بوزيتيف حيدها. شكون اللي بقات كتحكم في الإشارة؟ هو البسط ناقص 8 اكس أس 2 زائد 24 اكس زائد 2 كلشي في هذا البسط. إلا كان البسط بوزيتيف كلشي راه بوزيتيف حيت بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. ولا كان البسط هذا البسط إلا كان البسط نيجاتيف كلشي راه نيجاتيف. إذا هنا اش كنقولوا؟ بأن إشارة اف بريم دو اكس هي إشارة من؟ هي إشارة البسط. كلشي في البسط. وباش ندرسو إشارة البسط؟ البسط عبارة عن حدودي من الدرجة الثانية. كنعرفو ندرسو الإشارة ديال الحدودي من الدرجة الثانية. دلتا اكس واحد اكس جوج ونحط جدول الإشارة لا طابل دو سين ديال البسط. وقتاش كيكون بوزيتيف وقتاش كيكون نيجاتيف. وحنا لقينا الإشارة ديال اف بريم دو اكس كاملة. إذا غادي نحتاج ندرس الإشارة ديال اف بريم دو اكس. هادشي علاش كنسامبليفيو وكنبسط لو ماكسيموم. كنحاول نكتب اف بريم دو اكس بصيغة تكون سهلة في دراسة الإشارة ديالها. راكم متوقعين؟ إذا فوالا سيتي لو بروميير إكزومبل. دوزيام إكزومبل
إذا أشاك فوا نديرو بوز وناخدو لا سوليسيون، ناخدو ليكزارسيس بلا سوليسيون ديالو ونعاودو ليكزارسيس ونعاودوه. Le deuxième exemple, j'ai les x égale 3x moins racine de x sur 2x à la puissance 3 plus 5x moins 1. Ok. تاهي كتكتب على شكل كسر numérateur dénominateur. شكون هو البسط؟ البسط هو 3x moins racine de x. شكون هو المقام؟ هو 2x à la puissance 3 plus 5x moins 1. إذا نطبقوا على القاعدة كذلك. إذا je prime x égale c'est 3x moins racine de x prime fois مقام 2x à la puissance 3 plus 5x moins 1 moins d'abord le bas نكتبو 3x moins racine de x fois المقام هو اللي ندير البريم إذا 2x à la puissance 3 plus 5x moins 1 prime نقسم على المقام اللي هو 2x à la puissance 3 plus 5x moins 1 ندير ليه شنو ندير ليه أس 2 لو كاري. يلا كل حاجة فيها البريم شي نخدمها سيباريمون. On a 3x moins racine de x prime تشتق كل حاجة بوحدها إذا 3x prime moins racine de x prime. إذا شنو الاشتقاق ديال 3x؟ سي 3 الاشتقاق ديال ax هو a. إذا الاشتقاق ديال 3x سي 3 moins الاشتقاق ديال racine de x هي 1 sur 2 racine de x. قاعدة خصنا نكونو حافظينها 1 sur 2 racine de x. فوالا بلا ما ندير شي واحد المقام خلي حتى نشوف من بعد شنو غادي يوقع. شوف الحاجة اللي فيها البريم البريم الثانية اي 2x à la puissance 3 plus 5x moins 1 prime égal نشق كل حاجة بوحدها. إذا 2x à la puissance 3 prime plus 5x prime moins 1 prime ديما ديال الأقواس وديال البريم. إذا هنا عندي عدد مضروب 2 fois x à la puissance 3 إذا 2 ممكن نخرجها إذا تبقى 2 fois x à la puissance 3 prime plus الاشتقاق ديال 5x هو 5 موان الاشتقاق ديال واحد كونستونت ديال 0 إذا يقال كوا الاشتقاق ديال x أس 3 إذا سي 2 بعدا فوا الاشتقاق ديال x أس 3 أس 3 كتنزل الأس كينزل فوا x الأس كيتراجع بواحد x أس 2 هذا يعني زائد 5 égal finalement 2 fois 3 c'est 6 x au carré plus 5. إذا هذا هو الاشتقاق ديال هذاك البريم الثاني. دابا نمشي نعوض ainsi j'ai pris x égale j'ai pris x égale إذا هذا البريم شحال عطاتني 3 moins 1 sur 2 racine de x fois 2x à la puissance 3 plus 5x moins 1 moins de ça 3x fois racine de x fois هذاك الشقاق ديالو هو 6x أس 2 plus 5 sur المقام 2x au carré 2x à la puissance 3 plus 5x moins 1 au carré. كنظن نشر دابا حنا سالينا نورمالمون راه ساليت هنا ولكن خصني نسامبليفي حيت ديما ليكزارسيس غادي يطلب منك انك تعطيه لي سامبليفي. اذا يلا نشرو اذا 3 بجوج اكس أس 3 هي 6 اكس أس 3 3 في 5 اكس هي زائد 15 اكس 3 في ناقص 1 هي ناقص 3 ثانيا زائد ناقص هذا في 2 اكس أس 3 ناقص 1 على 2 جنب الاكس في 2 اكس أس 3 2 مع 2 مشات إذا تبقى لنا ناقص إكس أس 3 على جذر إكس ناقص 1 على 2 جذر إكس 5 إكس إذا هي ناقص 5 إكس على 2 جذر إكس ناقص 1 على 2 جذر إكس ناقص 1 ديما العدد القراب الإشارة ديالو ناقص 1 على 2 جذر إكس ناقص 1 هي زائد 1 على 2 جذر إكس ناقص وحل القوس. شوف ناقص وحديد القوس كاين ناقص
وعرفت راسي غادي نشر هادو ناقص حل القوس. 3 اكس في اكس هي 18 اكس اس 3. 3 اكس في اكس اس 2. 3 اكس زائد 5 هي زائد 15 اكس ناقص اكس ناقص جذر اكس في 6 هي ناقص 6 اكس اس 2 جذر اكس ناقص جذر اكس في 5 هي ناقص 5 جذر اكس. كلشي مقسم على 2 اكس اس 3 زائد 5 اكس ناقص 1 اس 2. وصلنا حد هنا. كتلاحظوها طويله شي شويه كالكول هادشي كالكول. دابا نمسح شي شويه الفوق نمسح هنا. حنا دابا في صدد حساب جي بريم لي اكس جي بريم لي اكس. نمسح واحد شويه نديرو بوز وناخدو دي نوت وناخدو هادي باش نستمروا. اذا فوالا نمسح هنا. اذا جي بريم لي اكس ايغال اذا نشوف شنو نقدر نحسب. اذا ما كاين ما نحسب 6 اكس اس 3 زائد 15 اكس ناقص 3. هنا الجذر اكس خاصني ديما الجذر حيد الجذر من المقام. نضرب في المرافق نضرب جذر اكس لتحت وغادي نضرب جذر اكس لفوق. الا ضربتي جذر اكس في جذر اكس لتحت غتولي جذر اكس اس 2 جذر مع اس 2 تمشي تبقى اكس لتحت وتبقى لي اكس اس 3 نضرب جذر اكس. اختزل اكس مع اكس غتبقى لي اكس اس 2 جذر اكس. اذا ناقص اكس اس 2 جذر اكس. اذا خذ ورقه وستيلو ودير الوسخ. خذ اكس اس 3 قسم على جذر اكس ضرب في جذر اكس لتحت وضرب في جذر اكس لفوق واختزل وبسط الامور ديالك غادي تلقى فينالمون اكس اس 2 جذر اكس ناقص نفس الشيء هنا كذلك ضرب جذر اكس لتحت وضرب في جذر اكس لفوق. اذا تبقى لي اكس لتحت وغادي تمشي هذيك اكس اللي غادي تبقى غتمشي مع الاكس اللي كاينه الفوق. اذا تبقى لي فينالمون 5 على 2 جذر اكس ناقص 5 على 2 جذر اكس. اوكي زائد نفس الشيء هنا 1 على 2 جذر اكس غادي تبقى لنا ضرب في الجذر غتبقى لنا جذر اكس على اكس. اذا تبقى لنا اكس لتحت. اذا جذر اكس على اكس اذا تبقى لنا زائد 1 على 2 جذر اكس على اكس. اذا ناقص 18 اكس اس 3 ناقص 15 اكس ناقص غادي يدخل زائد نكمل هنا زائد 6 اكس اس 2 جذر اكس زائد 5 جذر اكس مقسوم على المقام كيبقى هو 2 اكس اس 3 زائد 5 اكس ناقص 1 الكل اس 2. اذا ايكال يلا نشوفوا 6 اكس اس 3 مع ناقص 18 اكس اس 3 اذا هي ناقص 12 اكس اس 3. اذا هو هذا مشى معاه. نشوفوا كذلك جذر اكس مع جذر اكس. اذا هنا ولا نجمعوا اكس مع اكس اذا هي 15 اكس مع ناقص 15 اكس. اذا هما مشاو عددا متقابلان مزيان. اذا نشوفوا كذلك جذر اكس. اذا هنا عندي ناقص 5 على 2 جذر اكس زائد 5 جذر اكس. بحال عندي هذه بحال عندي 5 هي 10 على 2 باش يولي عندي نفس المقام. بحال عندي 5 هي 10 على 2 10 على 2 اكس نقسم منها 5 على 2 اكس هي زائد 5 على 2 اكس. اذا زائد 5 على 2 جذر اكس. اذا هاي 5 هي 10 على 2 اذا 10 على 2 جذر اكس ناقص 5 على 2 جذر اكس هي زائد 5 على 2 زائد 5 على 2 جذر اكس. اذا هادو مشاو. شكون مازال ناقص 3 نكتبوها ناقص 3 ما عندناش عامل الجمع. اذا ناقص 3 وي سا مارش فوالا. بقات لنا شكون بقات لنا هذه اكس اس 2 6 اكس اس 2 جذر اكس نقسم منها اكس اس 2 جذر اكس هي زائد 5 اكس اس 2 جذر اكس. اذا هذه مع هذه مشات. شكون اللي بقات لنا 1 على 2 جذر اكس على اكس زائد 1 على 2 جذر اكس على اكس مقسومه توجور على 2 اكس اس 3 زائد 5 اكس ناقص 1 الكل اس 2. اذا تبقى لنا دايره بحال هكا فوالا. اذا تبقى دايره بحال هكا فوالا سا مارش. اذا تحبس حنا اذا هذه هي جي بريم اكس
صيغه نهائيه. حنا كنحاولوا نسامبليفيو لو ماكسيموم. اعتادوا انكم دائما لا فونكسيون بحال كتضربوا عصفورين بحجر وحده، كتطبق القاعده كما يجب وكذا صافي سي بون انت وصلتي للريزولتا، ولكن مع ذلك هذيك الريزولتا ديالك تحاول تسامبليفيها بالنشر وكذا، تكتبها على شكل اللي هو جميل وسهل انك تدرس الاشاره ديالو فيما بعد. نحتاجوا ندرسوا الاشاره ديال الداله المشتقه. اذا فوالا هاد لا ريغل حنا طبقنا على هاد دو زيكزومبل. اذا حاولوا تخدموا التمرين وحاولوا تعاودوه وتعاودوه. علاش؟ حيت الاعاده كنوليو اكثر فهما، كنوليو فاهمين اكثر. اذا بروشين ان شاء الله.